كاين واحد جوج صور خارجه من الجريده الرسميه. يعني الناس بداو كي واحد المرسوم اللي فيه بان تصادق على مجموعه ديال الانشطه الصناعيه وغيره اللي كتستافد من اعفاء ضريبي. وغير خصنا نوضحوا شي حوايج باش نفهموا علاش ما يمكنناش نربطوا هذا يعني المرسوم اللي خرج وهذا الاعفاء ما يمكنناش نربطوه بالمقاطعه، وعلاش خصنا ضروري نربطوه بالمقاطعه، لان هكذا وهكذا. هذا القانون قديم، راه عنده اكثر من 10 سنين وكان كلشي عارفه. هذا القانون قديم، يعني كيستافدوا الناس اللي كيفتحوا شركات جديده عندهم 5 سنين ديال الاعفاء الضريبي. هذا قانون قديم، يعني عنده اكثر من 10 سنين، الا ما خفت نكذب حتى 11 عام ولا اكثر، يعني باش نكونوا واضحين في سياق الامور. القانون ديال الاعفاء الضريبي اللي خرج فيه هذا المرسوم اللي كيحدد واحد اللائحه الانشطه قديم، عنده 10 سنين واكثر، باش ما نكونش كنكذب، ما عرفاش بالضبط شحال، ولكن 10 سنين اكيد. فهذا القانون قديم. شنو كيوقع هو ان لائحه الانشطه كتخرج وكتجدد على حسب المواسم وعلى حسب المعطيات اللي كتعطي الوزاره المعنيه اللي هي وزاره الماليه، يعني على حسب الانشطه اللي كاينه، على حسب الشركات الجدد اللي كيتفتحوا. مثلا لو سيرفيس ما كانش عاد تطور مؤخرا حتى هو يمكن يدخلوا شي انشطه منه. مي باش نختصروا، القانون المعني بهذا المرسوم وهذه اللائحه الانشطه قديم، عنده اكثر من 10 سنين، يعني ما عندوش علاقه بالمقاطعه. اللائحه الانشطه اللي كنخرج فيها هكذا مكتوب الانشطه الشركات اللي كتخدم في صناعه الحليب والمشتقات. الا قلبتي في المرسوم، انا راه نشرته، راه كاين عندي منشور مكتوب بان هادشي تقرر في فبراير، يعني قبل من المقاطعه، فاهمين؟ فاذا ما يمكنناش نربطوه بشكل مباشر بالمقاطعه، لكن غيمكننا نربطوه بشكل غير مباشر بالمقاطعه. علاش؟ لاننا اللي فهمت، وانا علاش مقاطعه، انا ما مقاطعاش لان الحليب فقط غالي او لا هذيك الشركه بوحدها بالذات، ولا احنا مقاطعين لاننا واعيين كلنا بان السياسه الاقتصاديه المنهوجه ماشي هي هذيك. السياسه الاقتصاديه المنهوجه ماشي هي هذيك. كمثال، هذه القضيه ديال اعفاء الشركات الجديده لمده 5 سنين، شحال من شركه كتفتح وكتخدم 5 سنين وكتضرب الربح في جيبها وكتلقى تخريجه باش مور 5 سنين كتحط السوارت وكتديكلاغي فايت، ولا المهم كتلقى لها التخريجه وكتعاود تحل، وهي عندها 5 سنين وحده اخرى ديال الاعفاء الضريبي. ف سي با فيغويي، يعني ما كاينش حمايه. كاين حمايه للمستثمر، ولكن المستهلك ما كاينش حمايه. هذه من جهه. من جهه اخرى، فين كاين شويه هاد قضيه الاعفاء ديال الانشطه ديال الحليب والمشتقات، انتم دخلوا اللائحه ديال الانشطه كاملين اللي معفيين. ايوا ما شاء الله، الناس اللي معفيين كاملين ماشي شي انشطه اللي محتاجه. يعني تقول لي انتاج النسيج والناس اللي كيديروا الماي والتكستيل وهذا، هذوك الناس ما محتاجينش الاعفاء سيدي. الناس اللي فريمون محتاجين الاعفاء ما كيتحصلوش عليه. يعني اللائحه الانشطه كامله كاين فيها اعتراض وكاين عليها اعتراض وكاين مناقشه. فين يمكننا نربطوها بهذه الوضعيه اللي دابا حنا فيها وسونطرال ودانون وهذا؟ يعني كاين حل من جوج. يا اما هذه القضيه اللي دارت ديال ان في هذا المرسوم خرج بان ما هو حليب ومشتقات غادي يتعفى، يا اما غادي يكون اخر مسمار سيدق في نعش سونطرال ودانون نهائيا وفعلا، لان ما غاديش يقدروا هما يسدوا اذا حلوا شركات جديده وتعاونيات جديده، حلوا شركات ووحدات انتاج وجاو يزحموهم وهما معفيين من الضرائب مده 5 سنين، بينما دانون وسونطرال كيخلصوا الضرائب. او لا، على حسب اللي كنا سمعنا في الاشاعات، الا دخلات فعلا المراعي اللي كانوا قالوا كتوجد باش تدخل المغرب، الا دخلت المغرب كل الثقل اللي عند المراعي
ديال مجموعه الراجحي اللي هما اصلا يعني عندهم وزن في مجال الاعمال والبيزنس وكتافهم صحاح. يعني الا دخلوا الراجحي والمراعي للمغرب صافي نهايه دانون وسنترال، خصوصا الا دخلوا وكانوا معفيين من هذه الضريبه. كيف ما يمكن تكون تخريجه بالنسبه لدانون وسنترال انهم غيستغلوا هاد الظرفيه باش يديكلاريو بانهم يحطوا الصوارات وبان راهم مضرين وبان فايت، وفي النهايه غادي يعاودوا يفتحوا وحدات اخرى باسم واحد اخر وغيستافدوا من الاعفاء لمده 5 سنوات. يعني غتسمى المقاطعه جات في صالحهم. فكاين هاد الحالات كاملين، وفي النهايه كنظن يمكننا نربطه بشكل غير مباشر مع المقاطعه كيف ما قلت في الاول، لان حنا اعتراضنا على السياسه الاقتصاديه اساسا من اصله. لان اللي متعارف عليه حتى في البلدان اللي كيقول لك كابيتاليست وناس اللي همهم غير الربح، حتى هذوك الناس عارفين بان اي بلد اللي كيكون خاصو انتعاش اقتصادي ماشي كنمشي نقص انا للمستثمر من الضرائب او لا للقطاعات معينه او للمستثمرين كبار ونخلي مستثمرين صغار. لا، اللي معروف هو انه الا بغيت ننعش الاقتصاد بصح كنقص من الضريبه على القيمه المضافه باش نعيش انا البوفوار داشا، يعني القدره الشرائيه نحسن منها ديال الناس باش يوليو يستهلكوا باش يوليو يشريو، باش هذاك المستثمر كيمكن لي انا نشري من عنده وواحد اخر يشري من عنده. او لا في عوض نزيدوا في نقصوا من الضرائب للمستثمرين الكبار، نقصوا سيدي من الضريبه على الدخل. واش عرفتوا انا منين كنحسب شحال في الضريبه على الدخل كنتخلع؟ راه كنخدموا انا شخصيا 15 يوم في الشهر كنخدمها راسي كنشد فلوسها، و15 يوم في الشهر كنخدمها ضرائب، يعني كنخدم على الدوله دور بها الشيباني دور بها هي هذه. فالضريبه على الدخل راه عندنا كتوصل شي حوايج خياليه. انا حسبتها بالدرهم في العام تخلعت. راه صراحه نشري دار انا بالضريبه اللي كتحيد لي في العام على الدخل نشري بها دار. يعني كوراني دابا هو اللي فين واصله، ماشي انعاش ديال الاقتصاد ان تحسن القدره الشرائيه ديال الواحد، ان الدخل ديالو يكون كيحس بان كيستافد به، بانه يقدر يشري منه شحال من حاجه، بانه يستهلك به شحال من حاجه. حنا شديناها بمقلوب في عوض اللي كان نحسنوا من القدره الشرائيه، وهذا بطبيعه الحال كينعش القدره على الاستهلاك وكينعش الاستهلاك وكينعش حتى الاستثمار والاقتصاد والشركات يفتحوا والمستثمر يتشجع لان عنده سوق استهلاكيه فين غادي يفتح. حنا لا كنمشيو للمستثمر وشي مستثمرين انتم دخلوا لائحه الانشطه اللي مستفيده من الاعفاء وشوفوا الانشطه اللي كتستافد. يعني كيمشيو للمستثمرين اللي هما اصلا ما محتاجينش. وهذه القضيه ديال 5 سنين ومن بعد الاعفاء ديال 5 سنين قلت لكم كيترتب عليها مشاكل كثيره اجتماعيه مع الخدامه ومع البيرسونيل، وهذا لان بزاف الناس كيحلوا 5 سنين كيلقاو لها تخريجه يديكلار فايت كيسدوا الشركه وكيعاودوا يخلقوا شركه واحده اخرى باسم جديد. دونك امين 43% ايوا انت كتشوف علين 50% علين 50% ديال الدخل كتمشي ضريبه. والمشكله هو ان الضرائب انا ما عنديش مشكل نخلص حتى 60% ديال الضرائب والله القسم، لان هذاك سنا بور سوسيال كيتسمى. ولكن وقتاش راه كاين ما عقلتش انا عندي شويه الذاكره ديال البواسون روج، الذاكره ديالي كتمشي مي ما عقلتش ان بلاد لا سويد ولا ما عرفتينا بلاد كانوا مشاو هما طلبوا من الدوله انها تزيدهم في الضريبه. علاش هما كيطالبوا الدوله باش تزيد في الضريبه؟ لان هذيك الضريبه اللي تتخلص كتشوفها كتستغلها فضاءات عامه، الجرا ديال الدراري، لي كريش فابور، الحضانات الوليدات فابور، المدارس العموميه على مستوى عالي وفابور، الصحه فابور، السبيطار مزيان ويمكن لك تمشي للسبيطار ديال الدوله فابور. منين كتشوف بان داكشي انت كتستافد منه راه كتكون على استعداد انك تحط حتى 60% ديال الضريبه تخلصها. ولكن باش انا نخلص حتى 10
ولا 15% ديال الضريبه، وفي الاخر يا ودي ما نستافدش انا، غير يستافد شي واحد اللي ما عندوش. ما يبقاش فيه الحل الا كنشوف شي حد كيستافد. راه لا انا كنستافد منها ولا كنشوف الناس اللي من فئات فقيره ومهمشه كيستافدوا منها، حتى واحد ما كيستافد. فكتبدا تقول وعلاش كنخلص انا هذيك الضريبه؟ فمعلوم يكون تهرب ضريبي. واش نقول لكم، راه الحقيقه هي هذه، كنخلصوا ضرائب ما كنشوفوهاش، ما كتبانش. النهار اللي كيكونوا قوانين كتخرج دائما في صالح بعض الانواع ديال المستثمرين، وفي عوض ما نشدوا الانعاش الاقتصادي وتكون السياسه مدروسه ديال انك تنعش الاقتصاد فعلا بانعاش القدره الشرائيه ديال الواحد، حنا لا كيسيبليو وتيختاروا بعض الانشطه اللي كيدعموها فقط لا غير. وانت كتخلص الضريبه على الدخل، وتخلص الضريبه الا عندك شركه ديال الياس، وتخلص الطيفي على اي حاجه شريتيها، القهوه الا شربتيها تخلص عليها ضريبه، ليسونس الا عمرتيه تخلص عليه ضريبه، الماء والضو كتخلص عليهم ضريبه. راه حطيت لكم داك المره صوره شنو هي نخلص انا ضريبه في الضو والماء ديال الانعاش السمعي والبصري وانا ما كنتفرجش كاع في التلفازه. وعلى زين داكشي اللي كيدوز في التلفازه انعاش السمعي والبصري. انعاش سمعي وبصري باش تجيبوا لي انا خلاها رشيد خويا تحيه لك راه بصح النيت، جيب لي واحد كيعوج عليا فمو، هذا هو لا كوميدي وهذا هو المسلسلات اللي غنتفرجوا فيها. شي ديزولي، يعني الضريبه كتخلصها بقالك غير الا حليتي الشارجمون ودخل لك الهواء تخلص عليه ضريبه. اما راه اي حاجه كنمشي كنلقى مشيتي تسخر كتلقى هاكا مكتوبه. القهوه اخر حاجه اللي هي انا ما نقدرش نعيش بلا بها، نقاطع اللي بغيتو حتى القهوه كتجيني صعيبه. لي كابسول كنمشي كنلقى البارح لا فاكتور فيها 45 درهم ديال الضريبه مخلصه انا باش نشرب قهوه في الصباح. زعما سي جوست با بوسيبل، سي جوست با بوسيبل. بلا لياس 35%، بلا لامبو سور لو ريفوني 43%، بلا 20% على اي حاجه حطيتي يدك عليها كتكحب ديك 20%. 10% دابا ولات ديال المحروقات، يعني شي تعمر في البومبا ها هي 10% مشات. كونت شتي الا جينا نحسبوا شنو كنخلصوا كضرائب راه ما يمكنش، وحتى حاجه ما كتبان، حتى حاجه ما كتبان، لا المحدود الدخل ولا المعدوم الدخل ولا اللي عنده دخل ولا متوسط الدخل ولا الطبقه المتوسطه. صافي كنظن انا هاد الاعوام الاخيره برغم ان هاد الفرضيه هذه غبيه جدا وما يمكنش شي واحد بعقله يديرها لان كيدخل في حيط، ولكن كيجيني بحال كيقلبوا على انهم الطبقه المتوسطه ما تبقاش، تولي طبقه المنعدمه الدخل نهائيا والفقيره جدا والكحيانه جدا، والطبقه ديال الجيت بريفي ما كاينش حاجه الوسط. هو راه فينالمون لا بقى هادشي هكا، هذيك الطبقه المتوسطه اللي شاده عليكم الدق وكتكالي عليكم شويه واللي كتعطي لهادو، حيت هادوك اللي سمولين جيت بريفي ما تيعطيوش. الطبقه المتوسطه هي اللي كتحن في اللي ما عندوش، وهي اللي في لابور سوسيال كتلقاها، وهي اللي كتلقاها في التبرعات هي الاولى. هادوك الا مشاو داك لو طومبون سيكوريتير اللي بينكم وبين راه غيدخلوا ياكلوكم ما فيهاش، غيدخلوا ياكلوكم، غيجبدوا حقهم من مصارنكم بدون مناقشه. دونك انا كتجيني سي با بوسيبل، ما يمكنش يكونوا كيخطوا ان الطبقه المتوسطه تختفي، لان معنيتها كيقلبوا على الفتنه ديال بصح، يا اما غباء سياسي الله اعلم. مي هادشي كيحير باسكو ما يمكنش يطول هكا. المهم غير بو ريزومي كان ضروري خصنا نوضحوا بان سي فغي وبصح هذاك المرسوم ديال الاعفاء الضريبي واخا مكتوب فيه الشركات اللي كدير الانتاج الحليب والمشتقات، فدانون ولا سنترال ما معنياش بهم لان القانون قديم، هذه 10 سنين باش كاين ديال الاعفاء الضريبي للشركات الجديده. ثانيا تقرر باش نكونوا ما فهمتي كل واحد عطيه حقه باش نكونوا حقانيين وتكون عندنا مصداقيه، والقرار يعني بادراج هاد الانشطه هذه ديال الحليب والمشتقات تحط في فبراير، يعني قبل من المقاطعه ما كانتش في فبراير، لكن يمكن لنا نربطوها فعلا بالمقاطعه وبدانون وبسنترال لانها كتوفر لهم تخريجه بما يرضي الله والمرسوم والمخزن.
الا سدات هي في اطار هذه الازمه، سدات هي ودارت السوارت وحلات حلات وحدات انتاج جديده باسم جديد، راه غادي يمكن لها تستافد 5 سنين الجايه. او هما انهم مثلا في سونطرال ولا في دانون واخا ساميطون غي وباغين هذه هي تكون اخرتها، راه غتكون هذه هي الوجبه ستنتهي وغتدخل المراعي بالثقل ديالها كامل وتستافد من الاعفاء الضريبي ديال 5 سنين. وعلى اي الاعتراض في الاساس والمقاطعه في الاساس ماشي فقط درهم زايد هنا ودرهم ناقص هنا ودانون وحليب لا، المقاطعه في الاساس لهذه السياسه الاقتصاديه اللي نلخصوها في جمله واحده، نلخصوها في جمله واحده، تفقر الفقير وتغني الغني. يعني كتزيد الشحمه في ظهر المألوف وكتفقر هذاك اللي ما عندوش، والطبقه المتوسطه بانت لي اختفت نهائيا، ولينا كلنا طحنا تحت خلا الاخر ناقصنا صحه سلام، اصبحنا لقينا راسنا تحت خط الفقر صافي. يعني الطبقه المتوسطه هذه واحد عامين بدات كتختفي، ومؤخرا كيبان لي بان كلنا من منين بدا هذا العام كل شيء هبط في اطار محدودي الدخل او منعدمي الدخل. يعني بيني وبينكم هذا العام واش الكونجي بروغراميتو، يعني الميزانيه ديال الكونجي عندكم هذا العام بحال العام اللي فات؟ واش الميزانيات الثانيه اللي كنتو كتخليو ديال من غير تخرج كونجي ديال العيد، ديال كسوه العيد، ديال اشنو غتشري للوليدات في الدخول المدرسي، ولا داك الميزانيات ديال تصبغ الدار، تعاود الفراش ديال الدار، ديال اللي كان موالف كتكون كل عام؟ بيني وبينكم واش هذا العام بحال الاعوام اللي فاتت؟ انا شخصيا لا، انا شخصيا حسيت بالازمه، وكنظن بان 90% ديال الناس اللي كيتعتبروا طبقه متوسطه حسوا بالازمه مزيان هذا العام. من بدايه هذا العام السيد البقال كيعاود لي هذه من مزايا انك تكون مقاطع السوبر مارشيات كاملين وكتقطع عند البقال. البقال هو افضل ترمومتر اجتماعي، اقسم بالله البقال افضل ترمومتر اجتماعي. قال لي راه هذا العام هذا، قال لي الله يستر، قال لي ولاو الناس 2-3 في الشهر كيبداو يقيدوا في الكارنيت الكريدي. قال لي عمرها ما كانت، قال لي كانوا الناس كيوصلوا ل10 في الشهر، المخير كيوصل 15 في الشهر كيبدا ياخذ الكريدي ويعمر في الكارني. قال لي دابا 1 2 3 في الشهر كيبداو الناس يعمروا الكريدي في الكارني. الاخر ديال الشهر كيجي قال لي كيحط المنضه ديالو كامله، يلاه كيخلص بها الكريديات اللي عنده في الكارني، ولا بقات له شي حاجه قال لي عاوتاني غبلط كيبدا عاوتاني قال لي عايشين غير بالكارني وخلص الكارني وها الكارني. سي انكيتون هادشي كيخلع، باسكو الفتنه راه هي هذه الفتنه، ماشي هي تنوض حرب ولا حرب اهليه ولا ينوض شي ياكل في شي. الفتنه كتبدا هكا، كتبدا بان الانسان ما كيبقاش عنده انتماء بعد الوطن. الوطنيه ماشي هي تعرضني النشيد الوطني الصباح لولادي في المدرسه، الوطنيه ماشي هي تكون عندي الرايه في الدار. الوطنيه هي نحس راسي كنبغي بلادي وبلادي كتسترعي بي، نحس براسي بلادي كتسترعي بي. حنا عندنا اللي فيه شي عيب، اللي خرج عيوبنا، اللي خرج فيه شي عيب صافي تفضح. اللي كيتسالو شي حد شي حاجه، اللي مرض، اللي شداتو شي مرضى الله يستر ثقيله وصحيحه، اللي جاتو شي حاجه اللي هي امبريفي ما كانش متوقعه، صافي تفضح صافي. يعني على العلن تيولي تقريبا متشرد. ايوا نتمنى ان تكون هاد النقطه هذه بالذات وضحات، لاننا بقوه العصب قبيله حاطه هذاك المرسوم وكنخلط، يعني ما تفهمات على اساس ان نسلت انا على اساس ان دانون وسنترال معنيين، ولكن هما بطريقه مباشره ماشي معنيه. انا في بالي دورت الفيلم بان لي بانهم معنيين كيف ما كان الحال بطريقه غير مباشره، وهذا هو نشوفوا تنعيه خاص السياسه الاقتصاديه ديالنا خص فيها اعاده النظر وتهتم اكثر بالدخل الفردي
والديمقراطيه اللي خدامين حنا كنهضروا الديمقراطيه وانتخابات وما عرفت شنو. عالميا ودوليا معروف وكاين مؤشر عالمي دولي بان اي بلاد كيوصل فيها لو سي، يعني كيولي المواطن الحق ديالو في الدخل الاجمالي ديال بلادو كيوصل 15%، كنظن 15%، يعني كنظن ما بين 10 15% باش ما نقولش اي حاجه. المهم كاين واحد المؤشر اللي حنا بعادين عليه، منين كتولي اي مواطن كيوصل لهذاك كيولي المواطن الواحد حقه في الدخل الاجمالي الوطني هو ما بين 10 15%، كتولي الديمقراطيه ماشي خيار، كتولي موجوده كاينه. وكمثال كاين تركيا، كاين البرازيل، كاين هما بلدان اللي نهار اللي فاتوا لو سي داك المؤشر الدولي ديال حق كل مواطن من الدخل الاجمالي د بلادو، صافي الديمقراطيه ولات شي حاجه اللي هي منطقيه وما محتاجين لا يضربوا عليها ولا يديروا عليها حوارات تلفزيونيه ولا يديروا توعيه ولا والو، كدوز بطريقه سلسه لان المواطن شابع في كرشو، كيداوى كيتعالج، عنده قدره شرائيه مزيانه، الاقتصاد كينتعش، البيع والشراء كينتعش، فاوتوماتيكمون الواحد كيولي يفكر في المستقبل، كيولي يفكر على من ينتخب. ما كتبقاش الزرقاء على في خدامه وتجبر البرقوق خدام لان المواطن شبعان. دونك الديمقراطيه راه مقترنه دوليا وعالميا بالمواطن كيفاش كيعيش. دونك خليني من الحوارات ونخرجوا ونوعيو الناس الديمقراطيه ما الديمقراطيه ونوضوا تنتخبوا، هذا يا سيدي غير حسنوا لهم المعيشه ديالهم واهتموا بالدخل الفردي واهتموا بالقدره الشرائيه ديال المواطن، راه الاقتصاد غينتعش والديمقراطيه ما غتبقاش خيار، غتولي حاجه اللي هي كتجي بطريقه طبيعيه اي دو مانيير ناتوريل. بون سواري اي دوما حنا عندنا لو موتيفيشن مره كنشوف في الرباط في لا شامبر دو كوميرس et j'ai le plaisir de participer en tant qu'intervenante. Donc اللي يقدر يجي مرحبا.